مساء الخير عليكم ومرحبا بكم في هذا لو نوفو لايف. مرحبا بجميع الاوفياء ديالنا ولا فامي ديال لو لايف ديال نهار الحد مع 6 ديال العشيه باش نجاوبوا على جميع الاسئله ديالكم الجنسيه، الطبيه، النفسيه، اجتماعيه، مواضيعكم، مشاكلكم، اسئلتكم اللي كان. مرحبا بجميع افكاركم واش واقع لكم حياتكم. On est là pour discuter, pour ندوزو un moment ensemble ونستافدوا خاصة. دونك كيف كتعرفوا ديما نهار الحد مع 6 ديال العشية وغادي نبداو بالسي رياض. مرحبا بك. لا يخطيك سيدي، انا جو فوزيم بوكو، بارك الله فيك. سي جونتي يا سيدي. عثمان مرحبا بك السي عثمان. جيسبر que tu vas très bien عثمان، que امورك مزيانه، que المورال مزيان. سي سورتو سا السي عثمان، وانا عندي الثقه فيك عثمان، كون شاء الله غتولي مزيان. الوغ غنبداو بالسي رياض. السي رياض، quel est le moyen de contraception le plus efficace et selon toi? Est-ce que stériler est le meilleur que le pilule? Et pourquoi on doit faire stériler avant de faire le rapport? Alors, oui, Sidi, c'est Riyad. Le plus efficace, c'est le stérilet. Le stérilet, il est plus efficace et en même temps parce que المرأة ما كتنساش لا بيلول ديالها، دونك ما كتاخذش لا بيلول. لا بيلول دائما فيها المشاكل لانه خصها تاخذها في الوقت ديالها. بعض المرات المرأة كتنسى، كتولي اون كونترانت عندها لانه خصها تاخذها يوميا. اما بالنسبه للستيريلي سي يا بلوس دو، سي ان بون موين دو كونتراسيبسيون بور موا. الستيريلي سا ريست كيلكو شوز دو بيان بالنسبه للمراه. دونك معاذ، مرحبا بك السي معاذ، ومرحبا بجميع الاوفياء بيان سور ديالنا اللي هما من لا فامي ديالنا واللي غادي يدخلوا لا نوفيل فامي، معناتها لي نوفو جداد اللي غادي يلتحقوا بينا تا هما مرحبا بهم بيان سور يشاركوا معنا افيك غران بليزير. لاله بسمه اللي يلاه دخلت معنا à l'instant même. alors يلا دابا بسمه دخلت. اول ما قالت لينا لا السلام عليكم ولا اخباركم. بدات ديريكت. طالما كان عايشين في هاد البلاد ما غاديش نكونوا مزيان دكتور. لا هاد البلاد مزيانه والبلاد امنه وما عرفاش القيمه ديال هاد البلاد هادي، لانك عايشه مزيان وعايشه بوكو حسن من بزاف ديال البلدان، لانه عندك الامان، عندك الاستقرار، عندك لا كاليتي دو في ديال العيش، وعندنا بزاف ديال الحوايج اللي هما ايجابيين ما كنشوفوهمش، حيت نمشيو لبلدان اخرى اللي هي اقل منا بكثير. كاين البلدان اللي ما لاقينش ما ياكلوا، كياكلوا في الزنقه. سيري البلدان بلا ما نذكر الاسامي ديالهم، كاينين دول افريقيا، كاينين دول اسيويه، كاينين بزاف ديال الدول اللي ما يوصلوش للطراب ديال رجلينا. دونك ما يمكن ليناش نعايروا البلاد باش نعاير نقولوا البلاد ما غاديش نكونوا مزيانين الا بقينا في هذه البلاد هذه. هنا خصك ديري مجهودات وندير انا مجهودات ونديروا مجهودات. علاش ما نديروش مجهودات باش نخليو واحد البلاد هذه حتى الا كنا دابا ما عايشينش فيها مزيان يعيشوا فيها ولادنا وولاد ولادنا ومن بعد لي جينيراسيون دابخي يعيشوا فيها مزيان. دونك سي انو. الا نتوما كتشوفوا الدول الاخرين اللي كتشوفوهم متقدمين وكتشوفوهم زادوا، راه ما جاش تقدموا كومسا، راه ما تخلقاتش الكره الارضيه مبنيه بحال هكاك وبداك الرقي وبداك الشيء كامل، مي باسكو لقاو نفسهم، باسكو داروا يد في يد، باسكو تعاونوا اونصامبل، باسكو داروا واحد الحاجه بيناتهم، اون سوليداريتي بيناتهم باش يبنيو بلادهم، باش ينميو افكارهم اللي وصلهم لديك الدرجه. دونك علاش حنايا ما نديروش ما حسن منهم ونوصلوا حتى حنايا؟ حتى الا كانت الجينيراسيون ديالنا حنايا مشات، نفكروا في لي جينيراسيون دابخي تو سامبلومون. دونك فوالا باش نعافاك، نبغيوك تكون ايجابيين نبغيو الوطن ونبغيو البلاد. سي تري امبورطون، حيت الا جينا نديرو بحال التفكير هذا، بحال واحد القله اللي كدير داك الهجره السريه وداك الشيء تيموتوا في البحر وكيتكرفصوا في بلادات اخرين، سو ني با اون سوليسيون. هذيك راه ماشي حل، سو ني با هذاك هو الحل. الحل هو نبنيو بلادنا اونصامبل، هو نتجمعوا اونصامبل، اي سي سا لو بوت. كنمشيو عرفتي بداك الطوبه بطوبه. لو بوت aussi de ce life
سي ها حنا دايرين اون فامي الحمد لله بيناتنا، اون اسي دو سونتريدي. ملي كيكون شي واحد مثلا ما عارفش، ها هو السيد ذاك النهار بغى يدير التكوين المهني ما عرفش، جاوبوه الناس الاخرين، عطوه واحد الفكره، السيمانه اللي من بعد قال لنا بلي راه تقبل في ذاك الميدان اللي بغى. سي تري امبورطون، هذه هي لا سوليداريتي. هادشي اللي بغينا نخلقوا واحد التعايش بيناتنا، وواحد الحاجه اللي سميتها التعاون، لا سوليداريتي بيناتنا، نتعاونوا بيناتنا باش شي يعاون شي، وما كيكونش داك الانفراديه، واحد يعاون الاخر. سي سا كتكون واحد المحبه والقلب الكبير. وهادشي راه الدين ديالنا كيقول لنا نديروا هادشي، ولكن ما كنديروش مالوغوزمون. دونك جيسبر كو نبداو من هنايا، نبداو داك الاساس، ونحاولوا اننا نتعاونوا بيناتنا. Alors, Riyad يقول ولكن j'ai entendu dire que le stérile peut accrocher au pénis de l'homme lors du coït et cela m'a fait peur. لا سيدي، من غير في حالة ما إلا كانت بعض المرات كيقدر يكون أنه لو ستيريلي ديال المرأة ما تيكونش اون بلاس، il n'est pas en place، وكتمشي عند الطبيب، وفي هذه الحالة هذه كيرجعوا ليها في بلاصتها. بسمة vous êtes très négative aujourd'hui. اليوم سلبية بسمة بزاف، وكتعرفيني أنا ما تنبغيش بزاف الناس سلبيين. دونك بسمة، أنا هضرت معاك عافاك، كوني إيجابية، حيت ما تقوليش ما عمرنا ما غادي نكونوا عايشين مزيان. ان شاء الله عايشين مزيان. علاش ما عايشين مزيان؟ ديجا الحمد لله عايشين مزيان، ياك واكلين طرف الخبز، والحمد لله مزيانين. كل واحد عايش على قد حاله، وكنحاولوا اننا نتعاونوا بيناتنا. وعندك عائلتك، عندك ناسك، عندك صحابك، تبارك الله عليك تتقراي. الدوله واخا موفره لك واحد الامكانيات انك كتقراي في واحد الكليه باش كتاخدي واحد الدبلوم باش تخدمي به. علاش ما عايشاش مزيان؟ اشنو ناقصك بسمه؟ عبد الغني مومو، مرحبا سيدي. زينب دقول، مرحبا. الوغ عبد الغني كيقول لماذا يحدث تشنج العضلات؟ الوغ الاسباب كثيره بزاف عبد الغني، فريمون كثيره الاسباب، لانه جايه من اسباب ديال الثقافه، لا كولتور، جايه من اسباب ديال الحشومه، جايه من اسباب ديال لي طابو، جايه من بزاف ديال الحوايج. كنلقاو بانه شحال من بنت اللي ما كتقدرش تبس المهبل ديالها من برا، لانه خايفه وكابره بانه عندك العذريه ديالها تمشي. دونك تتولي تخاف من ديك المنطقه، كيولي عندها طابو. كاين كتكبر بواحد لي فراز، بواحد الجمل، بانه ليله الدخله راه كتكون صعيبه، وتيكون الم، وتيكون سينيومون، تيكون سميتو، تيكون عندها واحد التخوف، وداك التخوف هو اللي كيعطي هذاك التشنج ديال العضلات ديال المهبل. دونك سي سورتو تيكون بسيكولوجيك، ثقافي، اجتماعي، نفسي، اللي كيمكن يعطيها. وكاين بزاف ديال الاسباب اخرى. كاين مثلا بحال الاسباب ديال المراه اللي كتكون تعرضت لي زاتوشمون سيكسويل، تعرضت مثلا لواحد الاغتصابات ملي كانت صغيره، ملي كانت مثلا غير صغيره، او لا شي واحد قاسها من العائله، من افراد العائله، او لا من غير افراد العائله. بزاف ديال الحوايج، ديال الاسباب اللي كيمكن تعطي من بعد هذا التشنج العضلي ديال المهبل، اللي هو il se traite bien sûr، وتتكون النتيجه بيان سور مزيانه. Alors, Amy Boud, bonsoir Doc, j'ai une amie de 40 ans qui a un vrai problème, elle ne sent plus aucun plaisir dans ses relations sexuelles. Alors, Amy Boud, concernant votre question, donc je ne sais pas si vous êtes marocaine ou française. En tous les cas, puisque votre question est en français, je vais essayer de vous répondre en français. C'est que tout simplement, quand il n'y a pas de plaisir dans les relations sexuelles, ma première question, est-ce qu'elle a plusieurs partenaires ou un seul partenaire? Et est-ce qu'elle n'a pas de plaisir dans dans toutes les relations sexuelles avec plusieurs partenaires, si elle en a, ou avec un seul partenaire, si elle en a un seul? Est-ce qu'elle n'a aucun plaisir dans toutes les relations sexuelles? Est-ce que c'est primaire aussi ou secondaire? C'est-à-dire, est-ce qu'elle a connu du plaisir auparavant ou jamais? Ou c'est qu'avec une seule personne? Parce qu'au fait, le problème du plaisir dans des relations sexuelles, il y a le primaire, il y a le secondaire, il y a plusieurs types de problèmes et de blocages qui peuvent être des fois selon le partenaire, selon la fréquence, selon les endroits, selon la relation avec la personne.
Donc, il y a énormément de questions à poser pour mieux comprendre le problème. Alors, مرحبا برندا مبسوط. الحمد لله. اش اخبارك لالا؟ alors سي صابر، انا كنت كنستعمل دواء تنتن الدواء الاخر حبه حبه بالليل. اخر مره رجعت عند الطبيب بدالي فهمت صراحه. الوغ سي كو تو سامبلومون بدل لك لو تريتمون، خلى لك واحد وبدل لك واحد، وهذوك لي دو تريتمون سي دي زونتي ديبريسور اللي هما ضد ديال الاكتئاب، وبدل لك واحد فيهم وخلى لك واحد، لانه ما غاديش يمكن لك تبقى تاخذهم دائما. افيك لو طون كونت يا اون اميليوراسيون اون فا شونجي، واحد كنحيدو. دونك يا اوكان بروبليم سي صابر. ما معطلاش رندا. Vous êtes à l'heure, c'est pas grave. On a commencé il y a 12 minutes. مرحبا بكم كاملين. Alors, Yoro Yara, أنا étudiant en FMP. ما عرفتهاش شنو هي FMP، ما عليناش. جي غودوبلي في الدوزيام اني ودخلت في واحد اكتئاب، كاع مي زامي نجحوا وما برومو تبدلات، كنحس براسي مخنوق وطاح لي المورال، كيجيني دي زيدي دو سويسيد باسكو ميم مي بارون كيلوموني ليل ونهار، وليت كنشوف كلشي كحل. الوغ شوف يورو، نو الله يخليك، انا هاد القضيه ديال لي سويسيد وداكشي ما تيعجبنيش. عافاك سو ني با اون سوليسيون، سا سي اون سوليسيون دو فاسيليتي. والله يخليكم ما تبقاوش يكون عندكم بحال هاد لي زيدي نوار. اولا خصك تعرف بانه تيوقعوا دي زاكسيدون في الحياه، دي زاليا دو لا في اللي هما ما كيكونوش متوقعين. وقع مثلا انك ما نجحتيش واحد العام، سو ني با لا فان دو موند. واش العام غادي، واش الحياه غتفنى؟ ما غاديش تفنى. واش مستقبلك وقف؟ مستقبلك ما وقفش. هاد لا بروموسيون ديالك واش كتصور يمكن انت غادي تفوتهم. سي فغي كو مني صحابك دازوا القسم الاخر، انت جات عندك بروموسيون جديده، سو ني با غراف. بالعكس غادي نحاول نتاقلم مع هاد لا بروموسيون جديده، غادي ناخذ داكشي ايجابي. انه جي دو بروموسيون دي زاني اللي هما غادي يكونوا صحابي، لا بروموسيون ديال اللي سبقوك ولا بروموسيون اللي انت معاهم، ولكن ماشي سبقوك، فايتينك بواحد العام. سو ني با غراف، ماشي مشكل. المهم هو انك تاخذ الدرس من هذا العام اللي ما نجحتيش فيه، باش دير مجهودات اكثر. وان شاء الله انت الا تبعتي لي الراي ديالي دابا اللي غادي نقول لك، وتاخذ درس وموعظه من هذا الشيء اللي كتعيشوا دابا، غادي تقرا مزيان وغادي تكون ماجور دو برومو ديالك، وغادي ملي غادي تكمل غتكون احسن من هادو اللي فاتوك، لانك غادي تخرج ان شاء الله ماجور دو برومو وغتخرج لو ميور et tu vas avoir le travail اللي peut-être ما غاديش يلقاوه هما، وغتنجح احسن منهم. دونك سا نفو ريان دير اون اني سو ني با غراف. بالعكس غادي تكون عندك واحد التجربه اللي عطاتك واحد الحاجه قاسيه في قلبك وغادي توصلك لقدام. دونك اساي افيك سا دو بوزيتيفي، انك تكون ايجابي. ان شاء الله في الدوزيام اني العام الجاي غطلع التروازيام اني، ما تخافش. كيمكن يوقع لك الشك في الحياه واحد المره، ماشي مشكل، ولكن المشكل هو الا كيتكرر وانني نبقى بحال هكا، ولا بقيتي بحال هكا ما غاديش تقرا وغتعاود تسقط وغتخرج على مستقبلك. دونك لا، غادي حتى واحد ما غادي يلومك. انا من الاول الناس اللي ما غاديش نلومك، صافي داز، سو ني با غراف. دابا اللي مهم هو اننا ناخذوا تجربه وموعظه من الغلط ديالنا، نستافدوا من الغلط ديالنا باش نزيدوا لقدام، وباش تكون ان شاء الله ماجور دو تا برومو هذا العام ان شاء الله. اي يورو يارا، جيسبيغ كو غتاخذ بنصيحتي، باسكو خديتي بنصيحتي وحسيتي براسك غادي لقدام، سي تري بيان. حسيتي براسك في نفس ليطا اي كو تو نتاميليور با، ما كتحسنش، في هذه الحاله هذيك خصك تمشي عند طبيب اخصائي الله يرضي عليك باش يتبع معاك، لانه ما يمكنليناش نبقاو في هذه الحاله هذه ديال يبداو يجوك هاد الافكار لي زيدي نوار اللي انا ما تنبغيهمش وما تنقبلهمش. والله يخليكم هاد الشيء خرجوا، لانه هاد الشيء ما كيوصل حتى شي حاجه غتصدق لا دين لا دنيا. دونك الله يخليك باش نكونوا واضحين.
الوغ رياض كيسول اسكو سي فري كي سيغتان اليمون افروديزياك دون لا نوريتور. جاوبت على هذا السؤال في اللايف اللي فات. كي peuvent augmenter la retardé qui peuvent augmenter la performance sexuelle. Oui, كاينين des aliments aphrodisiaques وكنت قلتهم لك المره اللي فات ودويت لك وقلت لك لي فروي ساك وقلت لك لومار لي زويتر تو سكي بواسون. هادشي كلشي تيكون فيهم دي زاليمون اللي هما كيعطيو شويه لا بيرفورمانس سيكسويل، ولكن ماشي بالدرجه اللي نتوما كتصوروها. ليجاكولاسيون بريكوس نو ما عندهاش دخل في هادشي. Et بدات تقول يا العشابه كي فوند نامبورت كوا او جون كي كومونس ا تو كخوا كي بو اكزاكتومون. خويا انا هادشي ديال العشابه انا هادشي ما تندخليش وما يمكنليش ندخل ليه، وانايا ما كنثق الا بواحد الحاجه اللي سميتها الطب، والطب فيه العشوب، والطبيب راه استعمل العشوب اللي خصهم يتخادوا، لانه كاينين ادويه اللي هما من العشوب بيان سور. دونك العشوب اللي هما فيهم منفعه راهم داروا في الادويه وكيتباعوا في لي فارماسي، ماشي عند واحد اللي غير سامع مثلا وخذ هادي وخلط هادي وجلط هادي اي تو سا، لانه بزاف ديال الناس وقعوا لهم مشاكل في هادشي ديال العشوب. انا هادشي اللي تنعاود لكم ماشي حيت جو سوي كونتر الناس ديال العشوب، انا ما تنعرفوش وما كنعرف حتى شي عشاب وما تنعرف حتى شي واحد. جو نسوي با كونتر اون ميم طون سو ني با دي جون اللي هما زعما منافسين ولا في الدومين ديالي، سا نا ريان افوار، مي سي جوست باسكو جي فيو دي كا اللي عاودوا ليا اللي جاو عندي للعياده اللي خداو مشاو كياخذوا هادشي ديال العشوب، اللي الله يحفظه ولا تيبوا الدم، اللي ولاو عنده مشاكل، اللي مشى ليه الانتصاب، اللي وقعوا له مشاكل نفسيه، اللي وقعوا ليه مشاكل في المصارن وفي المعده. دونك يا بوكو دو جون كي اون دي بروبليم اللي وقعوا لهم مشاكل. دونك هادشي علاش نقول لكم انه الله يخليكم كاين واحد الحاجه سميتها الطب كنتبعوها تو سامبلومون وكنمشيو ليها. دايوغ فو سافي على ذكر هادي وصلتني واحد لا فيديو دو فيديو ديال لا ديرنيير ديال واحد الامام ديال الجامع في الخطبه ديال الجمعه، انه تيدوي على هاد الشيء ديال الرقيه الشرعيه والناس اللي كيمشي والناس اللي كيتاجروا بالدين و تو سا. فريمون سيتي اون فيديو كي اكستراوردينير، اللي فريمون واحد الامام اللي هو في واحد المستوى ديال الرقي وعطى الامثله، ما جو ني با اون تيت، مي عطى بالامثله بالانبياء و ايتو بالحديث، وباللي راه كانوا تيقولوا بانه الرسول صلى الله عليه وسلم وصى بانه سير عند فلان اللي هو مختص في الطب اللي غادي يعمر ما قال الرسول صلى الله عليه وسلم سير عند فلان راه غيدير لك الرقيه الشرعيه. الرقيه الشرعيه عمرها ما كانت مهنه وما كانتش ان اكزيستي با، ما كانتش. هادشي راه جديد، هادشي جديد، لانه الدين ديالنا راه بيننا وبين الله وبين ربي اللي خلقنا. طلق القران، قرا القران اي تو سا، فو نافي اون نا با بيزوان دو وسيط بيننا وبين الله. حنا ماشي دي كريتيان، حنا مسلمين. المسلم الدين ما بينه وبين ربي اللي خلقه. الامام موجود باش كينصحك، باش كيعطيك نصيحه في شي حاجه ما فهمتيهاش، ماشي باش يحيد ليك واحد الحاجه، واحد السحر، واحد يدير لك ويدير لك. داكشي كيحيدوه. السحر والعين كاين في القران، ولكن كتقرا القران، كدير تطلق القران في دارك. كاينين الصورات كيعطوك الصورات اللي كتطلقهم في دارك ديال ايات قرانيه، وهادشي كلشي كان من زمان، وما هادشي ديال جديد. رقم هاد المهن الجديده ديال الدين اللي هي ولات بواحد الاثمنه خياليه، والناس كتمشي لهاد الشيء اللي هو راه كيلكو باغ، راه ماشي غادي نقول شرك بالله، مي كيلكو باغ هادشي راه ما كاينش في الدين، هادشي جديد. ملي بغينا الا بغيتو تعصروا الدين واللي عصري مودرن، الوغ ديروه مودرن الله يخليكم، ويكون عندنا الدين مودرن، ونكونوا نتفهموا الناس، نديروا واحد ليدوكاسيون سيكسويل، نديروا واحد بزاف الحوايج اللي غادي تفيد المجتمع. نديروا ملي كندويو على الجنس وندويو على الناس اللي كيطلقوا على قبل مشاكل جنسيه، وندويو على سميتو كنتسماو لا هنايا كنتسماو بحال الدين ما تيقولش هادشي، والدين تيقول اكثر من هادشي. الدين كيدوي على الجنس، الدين تيدوي على احترام المراه، الدين تيدوي على العلاقات الجنسيه بين الرجل والمراه، الدين تيدوي على المداعبه، الدين تيدوي على كل شيء. هنايا ملي كندوي على حاجه وكاينه في الدين، هنا كنتسماو حنايا راه باللي كندوي على شي حاجه اللي هي قله الحياه والحشومه وعيب والثقافه ديالنا، وحنا ما كاينينش في اوروبا، وحنايا هادي
شي هضره خاويه اللي هي كتفيد المجتمع المغربي، واي مجتمع كتفيدو. ومنين نجيبو مهنه في الدين اللي ما كانتش ونديروها، هذيك نورمال وكنقبلوها وكنتقبلوها ونمشيو. مي غير ريفليشيسي عافاكم، فكروا عافاكم، الله يخليكم شي شويه. سي عزيز مرحبا بك، مرحبا سي عزيز، مرحبا بك ونهار كبير هذا. احمد الادريسي بونسوار سيدي. معاد تيقول كل شيء يتعوض بعد خسرانه الا الخطر، اذا تكسر ليس له علاج. كاين العلاج حتى للخطر السي معاد، يفو با ايتر نيجاتيف. كاين الخطر حتى العلاج، كاين بزاف ديال الحوايج اللي يمكن نديرو باش اننا نعاود نرجعوا المورال ديالنا ونرجعوا الخطر ديالنا. بالعكس كاين الخطر يرجع، فهمتي؟ وكاين بزاف بالعكس كاين بزاف ديال الحوايج اللي كيمكن ليهاش تعوض، ولكن الخطر نعوضوه كنرجعوه، يا اوكان بروبليم. صوفيا مرحبا لاله صوفيا. الوغ كانت وحشوك بزاف، بغيناك تزيدنا في اللايف يعني جوغ اخر ابار ديمونش. مرحبا لاله صوفيا، ان شاء الله يا با دو بروبليم، اون فا ايسيي، اون فا جوست فوار دابا في هاد لا رونتري هادي بيتيتر غادي يكون واحد ان بوتي شونجمون، غادي نشوف الا كان لو شونجمون راه غادي كاين ان شونجمون، ماشي الا غادي يكون يوغا ان شاء الله ان شونجمون. وغادي نقول لكم مي لو لايف ديالنا راه يلي توجور لا. مي حقا واحد القضيه انا مقلق عليكم بزاف، جو في لو دير، مقلق عليكم. علاش مقلق عليكم؟ لانه كتبعوا لو لايف اي ما كديروش لو بارطاج. الوغ لا سيمين ديرنيير من 1000 داروا 7 ديال لي بارطاج. جو تروف كو سو ني با جينيرو. احنا مازال كندويو كيدوينا مع بسمه قبيله انه تكون اون جينيروزيتي، انه كنتعاونوا بيناتنا، انه كتكون واحد الافاده بيناتنا. كنديروا داك لايك اي بارطاج باش الناس اللي عندكم يستافدوا حتى هما من هاد الاجوبه ديال الاسئله ديالكم. اي سي كوم سا كون في باسي لو ميساج، باش كنعطيو واحد الميساج ديال التوعيه. هاد الميساج ديال التوعيه اللي هو اوبليغاتوار باش نزيدوا للقدام. الا بغينا نزيدوا بلادنا للقدام، مني كنشوف 7 د البارطاج في 1000 لا يا ان بروبليم، لا كندوي كنقول يا ان بروبليم. دونك كاين مشكل. دونك بيان سور كنشكر هادوك السبعه اللي داروا البارطاج، دوك السبعه اللي داروا البارطاج فريمون جو لي ريميرسي. كاينه رندا مبسوط كو جو ريميرسي بوكو، امل بنيس كو جو ريميرسي بوكو، رامي صوفيا، يسالم الفقير اللي كنشكرهم بزاف على لي بارطاج ديالهم. سي تو، والباقي كلهم حتى واحد ما كيدير بارطاج، اي سو ني با جونتي دو فوتر بار. ماتنون ما بغيتوش ديروا بارطاج، يا با دو بروبليم. غنبقاو غير مع الناس اللي كيديروا البارطاج. je vais éliminer, je vais bloquer les gens اللي ما تيديروش لي لايك لي بارطاج. الوغ محمد، الوغ كتقول عندي 4 سنوات زواج لكني ما كنحسش الرعشة أثناء العلاج، نحس فقط من خلال مداعبة البدر، وهذا الشيء مأرقني أنا وزوجي لأنه الموضوع يطول بزاف وزوجي بدا يمل. شوف لا محمد، غنقول لك واحد القضية. أول حاجة هو أنك ملي كتكوني كتسناي في ديك النشوة الجنسية تجيك مني قبل ما تبداي العلاقة الجنسية، ومني كتبداي العلاقة الجنسية ووسط العلاقة الجنسية وانت كتسنايها وبالك فيها، عمرها ما غتجيك. انا غنقولها لك من هنا، جامي ما غتحسي بها. كتكوني في العلاقه الجنسيه كتكوني في المتعه، كنفكروا في المتعه في العلاقه الجنسيه. جوبليتو، خاص الارتخاء، نكون في المتعه، في لو بارطاج. كتجي النشوه الجنسيه عند المراه، ولكن ديك اللي حطها في راسها وكتسناها ما كتجيهاش. الراجل غير مسؤول وحده، لانه انت مسؤوله على النشوه الجنسيه ديالك. الراجل تيدير العلاقه الجنسيه، الا دار شي حاجه اللي ما عجبتكش يمكن لك تصلحيها وتقوليها ليه بطريقه زوينه باش انه يوصلك حتى هو يعاونك في الرغبه الجنسيه. انت كتطلقي وتتعيشي ديك الحياه
الحميميه، داك لو مومون ديال العلاقه الجنسيه بواحد الرغبه وبواحد الهيجان اللي هو تيزيد، وما حدك تتعيشي ديك اللحظه كتوصلي لديك النشوه الجنسيه ديالك. دونك الله يخليك يفو با فوكاليزي سور النشوه الجنسيه، سينو ما غاتجيش. الوغ لالا بسمه غنقول لك واحد القضيه. دونك بسميتها سي اون بيرسون اللي هي في بارتي دو لا فامي ديالنا، من العائله ديال لو لايف، اللي كنحترموها وكنعزوها وكنقدروها. ولكن جو بونس كو لالا بسمه الكلام اللي تتكتبي انا غنقول لكم شنو كتبات. الوغ تقطع ليا اللايف، ولكن بغيت نقول لك بان انت الدكتور عايش هاني وما كتحسش بالفقراء، حيتاش ما عرفتيش معنى الفقر كيفاش كاين، وحيتاش انت كتشوف كل شيء مزيان مع احتراماتي ليك. ولكن هذه هي الحقيقه. هادشي دابا شنو كتبات. الوغ ديجا غنبدا بالجمله الاخرى، ولكن هذه هي الحقيقه. باش عرفتي الحقيقه ديالي، واش عشتي معايا، عرفتي الماضي ديالي، عرفتيني شنو دوزت، عرفتيني شنو داز عليا باش تقولي هذه هي الحقيقه. هذا اولا، هذا حكم من طرفك. هذه النقطه الاولى. النقطه الثانيه، كتقولي ما كنحسش بالفقراء. شكون قال لك واش كنحس بالفقراء ولا ما كنحسش بهم؟ انا الا كنت شي واحد اللي فريمون كيلكان اللي بجانب الفقراء، سي موا دون لو سونس، ما غاديش ندخل هذيك حياتي الخاصه، ولكن كندوي على الاحساس ديالي ديال القلب ديالي. ما كندويش انا على حاجه اخرى، ندوي على الاحساس ديالي. احساس قريب بزاف من الناس الفقراء ومن الناس المحتاجين والناس ذوي الاحتياجات الخاصه حتى هما. هذه النقطه الثانيه. دونك ما يمكنلكش تدخلي ليا في قلبي وفي احساسي وتقولي لي ما كتحسش بالفقراء. دونك ان دوزيام جوجمون اللي هو خايب. هذا سميتو. حاجه اخرى، انت عايش هاني. شكون قال لك انا عايش هاني؟ باش عرفتيني واش عايش هاني؟ عايش هاني حيت شفتيني كندير معاك لو لايف اي جو سوري وكنضحك وتنهضر معاك. يمكن نكون عايش هاني كيف يمكن ما نكونش عايش هاني. ما عرفتيش اشنو عندي، ما عرفتيش مشاكلي، واش عندي تا انا مشاكل، ما عرفتيش تا انا شنو هو النوع د المشاكل اللي عندي. واش كاين شي واحد في الدنيا عايش هاني؟ جو نبونس با. ولو كيكسب لواحد المال الدنيا ما عايش هاني. دونك ما يمكنلكش تقولي بحال هادشي عافاك هذا لاباس ما. دونك وخاصه انا ماشي مشكل انك تقول لي بحال هادشي، جاوبتك على نفسي جاوبتك عليه. ولكن اللي ما عجبنيش في هاد لي 3 جوجمون ديالك انك كت vous jugez les gens sans les connaître. فهمتي؟ بلا ما تعرفيهم. ديجا هذا سي با بيان. ما خصناش اون دوا با جوجي لي جون. ماشي حيت كنقول لك لا وخصنا نديرو وخصنا نتعاونوا بيد بيد ونشدوا ونديروا، سواء نعايروا البلاد، هاد البلاد ما مزياناش، ولا حيت انا ما كنحسش بالفقراء وانا عايش هاني. مي سي كوا سيت لوجيك سي منطق؟ راه لالا باس ما الا مشيتي بحال هادشي وما نبغيش هاد النوع ديال الافكار كي سو فييكول في لو لايف. الله يخليك، فهمتيني؟ وهاد الافكار هادو اللي يمشيو في لو لايف حنايا كنحاولوا نزيدوا للقدام. ما بغيناش. شنو بغيتي لي نجي لايف ونقول لك هي عندك الحق، البلاد ما مزياناش والبلاد ما دايراش وما كايناش الخدمه والبطاله كثيره ونينيني ونبدا نبكي معاك وعرفت غادي نديرو ونمشيو ننعسو وما نديرو حتى شي حاجه ونسدو هاد اللايف نوضو نقربلوها، نوضو ما عرفت شنو نديرو، نوضو نديرو حتى حنايا شي قرباله، نوضو نمشيو نهرسو حنايا نوقفوا قدام الوزاره ونهرسوا الوزاره، نوضو نهرسوا الطوبيسات كي كيديروا الناس، نوضو سي كوا سا. اشنو كتسناي من هاد لو فيت انك كتقولي هاد البلاد ما عايشيش فيها مزيان؟ قلت لك جاوبيني، يمكن لينا نناقشوا. انا ناقشت معاك بموضوعيه وبدون فاسون سيفيليزي. دونك ناقشيني. قلت لك عطيتك سؤال، قلت لك قولي لي اشنو ناقصك، علاش ما عايشاش مزيان، شنو هو النقص اللي عندك باش يمكن لينا نناقشوه. سي تري بيان المناقشه
لا كومونيكاسيون والحوار تيخلينا اننا نزيدوا لقدام. الناس كتسمع لينا، كنهضروا بيناتنا، وكل واحد يعطي الراي ديالو. شنو هي هاد الحاجه الناقصه؟ هاد الحاجه اللي ناقصه غادي نحاولوا نتقاتلوا معاها، نحاولوا نتقاتلوا. يمكن غيسمعونا دوطخ جون ريسبونسابل، ياما دي جون ريسبونسابل كبار سمعونا، وي في لا راديو اللي سمعونا واتصلوا بنا وتقاتلنا ودرنا وزدنا ان بوان. علاش؟ لانه غاديين في الايجابي، ما غاديينش في السلبي. ما شادينش الميكرو الراديو ولا جايين اللايف باش نبداو نسبوا ونعايروا ونقولوا ونديروا. داكشي غنخليوه الناس اللي هما ما غير واعيين واللي باغيين يخليو البلاد متاخره. حنا بغينا، حنا الحل ديالنا والهدف ديالنا نزيدوا لقدام. اوكي، حنا عارفين شنو كاين الواقع. الواقع ما غاديش توريه ليا ولا غادي نوريه لك، لاننا كلنا مغاربه وعارفين وعايشين في المغرب وعارفين كلنا اش واقع. باش تقولي ما كنحسش بالفقراء وما عرفش الفقر وما كنعرفش هادي وما عرفتش ما عرفتيش عليا لالا شنو درت. انا جيت ترافايي، انا كونت نفسي بنفسي، جي بوسي، قريت، كنت كنقرا وتنخدم بجوج. دونك ما تقوليش لي انت ما عارفاش الماضي ديالي باش تحكمي عليا اولا باش تقولي لي كنحس بالفقراء ولا ما عرفت شنو هو ولا ما عرفت شنو هذه. دونك سي لي جوجمون. انا اللي تيقتلني سي لو جوجمون، انه الانسان يحكم على واحد الانسان اخر بدون ما يعرفوا. علاش كنحكموا على الناس؟ بوغكوا؟ علاش؟ قلت لكم ذاك النهار واحد مثلا دار غلط ودخل للحبس، يلاه مثلا، وقلت لكم في واحد لو لايف، قلت لكم علاش ما ندمجوش في المجتمع. صافي ادى الغلط ديالو، ادى العقوبه ديالو، ندمجوه في المجتمع، ندخلوه معنا في المجتمع. ماشي يفا اتخ مارجيناليزي ونخليوه حتى كيولي كيكريسي ويدير لانه تحس براسو مداير على المجتمع. ندخلوه حتى هو بحال خونا، زيد اسيدي انت ما مزيانش سرقتي درتي، زيد غنجيبوك وغادي نجيبوك الايجابي، غتجي معانا وغادي نصلحوك حتى حنايا معانا، حيت حنايا صالحين، غادي نجيبوك نصلحوك ونتقاتلوا معاك. هذه هي الاخوه، هذا هو الاسلام، هذا هو الدين، وهذه هي الوطنيه، وهذه هي لا سوليداريتي. مي شي حاجه ما عجبكش قوليها لنا للبسمه، قول لنا شنو هو الموضوع اللي ضرك ونجاوبوا على هاد، نناقشوا شنو هما المواضيع. سي فغي راه عندك الحق، كاينين بزاف ديال الحوايج اللي هما ناقصين في البلاد، ولكن راه خصنا نزيدوا لقدام. هادشي اللي ناقص خصنا نزيدوه. شكون اللي غيزيد به لقدام؟ هاد البلاد شكون غيزيد بها لقدام في نظرك؟ غنزيد بها انا، غتزيدي بها انت، غيزيد بها هذاك، غيزيد بها داك اللي كيسمع، غيزيد بها داك اللي غيبارطاجي الفيديو وغيسمعوا ناس اخرين، وغيزيد سي كوم سا باش غنزيدوا بهاد البلاد هادي. واش بغيتوا عباد الله تبقاو غير جالسين كتنقروا، نبقاو غير جالسين في السلبي، نبقاو غير جالسين فسميتو في السلبيات وفي لي كريتيك؟ اون ادور لي كريتيك، مي افونسي. الا كتبغيو هاد البلاد زيدوا بها لقدام، ماشي نرجعوا اللور، نزيدوا لقدام. سي سا اللي كيبغي البلاد. داكوغ، راه كاين بزاف ديال الحوايج ناقصين، انا متفق معكم، بزاف د الحوايج ناقصين في جميع الوزارات بريسك، كلشي بزاف د الحوايج ناقصين. سي سولون لي مويان، سولون البلاد، سولون بوكو د شوز ناقصه. انا متفق معكم، لا في الصحه، لا في التعليم، لا في بزاف ديال الحوايج اللي هما نقاط مهمه ناقصين. ولكن شنو غنديروا؟ غنربعوا يدينا ونبقاو ساكتين ونقولوا واه سميتو ونبقاو نعايروا ونبقاو نديروا؟ نو، غادي نتقاتلوا. اون فا ايسايي دو، حنا نعاونوا، حنا غنديروا، حنا نصلحوا نفسنا. كاين الكريساس، كاين التشرميل، كاين جو سي با كوا، كاين داكوغ لا لا هادشي كاين، ايوا داكوغ. وشنو نديروا؟ غنقولوا المغاربه كلهم مشربلين؟ نو، غادي نشوفوا سيدي لالا في كل كارتي راه كاين واحد اللي غيبان ليه، غادي يجي واحد غيشدو غينصحوا، غيدير ليه العقل. انت غديري العقل لواحد، انا غندير العقل لواحد. سي كوم سا كو غنرجعوهم للوعي ديالهم. شباب ما واعيينش، ما مربينش، دونك غنحاولوا نعطيهم واحد التربيه، نحاولوا نقنعوهم. سي لو بلوز امبورطون هو هذا، اننا نصلحوا نزيدوا لقدام، ماشي ندويو ونحكموا على طرف اخر اللي هو كيحاول يعطي الايجابي، وكنحاولوا نلقاو دي سوليوشن. حيت علاش الا جيت انت تقول لي هاد البلاد واش ندير؟ شنو بغينا نخوي البلاد؟ لنفترض واحد ما عايش مزيان ما عايش مزيان في هذه البلاد، ناقصو بزاف ديال الحوايج. اشنو بغيتيه يدير؟ يمشي يهاجر للبلاد. دونك نخوي البلاد، دونك نمشيو كلشي يخوي البلاد. اللي ما عايش مزيان يخوي البلاد. ايوا دونك سي كوا هذا بالنسبه لكم حل؟ انا بالنسبه لي ماشي حل. نو، سي لي جون لي بغاف اللي تيجلسوا البلاد ويخدموا بلادهم. اش نقولوا لهذوك الناس اللي انت كدوي على الفقر وكدوي على سميتو؟ سيري البوادي كاينين الناس اللي تيقول لك الفقر كيدير التشرميل وتيدير. راهما في البوادي كاينين اللي ابان يلقاو ما ياكلوا في دي فيلاج،
وكتلقاي الفيلاج كله مصاحب، والفيلاج كله متعاون، والفيلاج كله البيبانو محلولين، والفيلاج كله ما عندهمش حتى البيبان بعدا باش يسدوهم، ما مسدودينش، وما كاين لا شفره لا كريساج لا جوج، وفقر الفقر الادنى ديالو. ولكن هذا ما كيعنيش بانه ذاك الفقر غادي يخليه انه يكريسي ويمشي عند جيرانو ويسرق لهم. دونك ريفليشيسي الله يخليكم. الوغ محمد تيقول واش العلاقه الجنسيه الكامله في ليله الدخله ماشي مشكل؟ ماشي مشكل السي محمد، يا اوكان بروبليم. Alors Nadia Oct, comment savoir si la baisse de ferritine est causée par un problème de malabsorption d'intestin? أول حاجة غديري les analyses ديال le fer. Tout simplement, il a qu'un normal, donc il n'y a aucun problème. Il a ما كانش normal, كتاخدي le traitement, et avec le traitement غادي يبان لك ديك الساعة est-ce qu'il y a une évolution كيتزاد لك le fer أولا ما كيتزاد لكش كاريمون. رياض ما تجبدلياش هذاك العسل، ما تجبدلياش داك العسل. اي جو بونس كو رياض فوز ات جون، ما فهمتش علاش كدوي على هذا الشيء. اشنو هو المشكل ديالك؟ جيني من الاخر، اسكو فوز افي ان بروبليم سيكسويل. مريم زعف قالت لكم سالو لا فامي جو سوي اون روتار اجوردي. مرحبا بك لالا ا تو مومون. ما كنزوقوش في الهضره بسمه، حنا عارفين الواقع كيف انت عارفاه، ماشي انت بوحدك اللي مغربيه وماشي انت بوحدك اللي كتشوفي، كلنا كنشوفوا وكلنا عايشين دو ا زد. ما كاينش شي مغربي اللي ما عرفش الواقع ديال المغرب، هذه بعدا نقولوها. دونك حنايا ما غاديش كلشي كنزوقوا في الهضره ولا كنهضروا، ولكن الا فهمتي المعنى ديالي بغينا نزيدوا للقدام، بغينا الحلول، ما بغيناش نبقاو ندويو غير ندويو في الهضره الخاويه والهضره الخاويه وداك الشيء الزمان. بغينا الحل، بغينا نزيدوا للقدام. شنو هو؟ وي كدير ما تشوفش الادارات العامه كيفاش كيتعاملوا مع الناس؟ وي ابا هاد الادارات العامه اللي كيتعاملوا مع الناس خايب، هذاك اللي كيتعامل معايا خايب. انا وقعت لي شحال من مره، يلا بغيتي نعطيك مثال، انا نعطيك مثال. وقعت لي شحال من مره كنمشي مثلا، مشيت مثلا اداره ولا شي واحد ايتو اللي كيهضر معاك بواحد الطريقه اللي هي غير محترمه، فهمتي؟ اللي ما تيهضرش معاك مزيان. سي سامبل، ما كنغوتش عليه، ما كنضربش معاه، ما كنقوليش علاش كتهضر معايا بحال هكا، كنجاوبو بجواب احترام. انا كنعطيه واحد الجواب ديال كل الاحترام لشخصو. هو كيحشم، حتى كيقول لي تفضل يا سيدي، هو كيحشم، لانه راه باش غادي تصلحي خصك تعطي المثل. ما يمكن ليش كون جيت انا مثلا واحد، عندي دابا قلتي لي انا عطيتك غير مثال اش كتقولي، اداره عامه وما هضرش معاك مزيان، وتنوضي تغوتي تضربي معاه وتغاوت معاك حتى هو وتغاوتو، حليتي المشكل؟ ما حليتيش. بينتي ليه بلي هو غلط؟ لا، حتى انت غلطه، بجوجكم في نفس المستوى، كنتو بجوجكم في نفس المستوى. هو ما كانش مربي واللي تعاطى معاه حتى هو ما كانش مربي، دونك بجوجكم كيف كيف، دونك ما بقاش غلط هو بوحدو، وليتو بجوجكم غالطين. ثانيا ما حليتيش المشكل. ثالثا هو غيزيد يكره ديك الخدمه لانه عنده ديك الرد الفعل ديال الناس كومسا، وغيزيد يولي اكثر مع اللي جاي من موراك. ولكن مني غادي نعطيه واحد الجواب زوين وغادي نعاملو انا باحترام، ولو هو ما تعاملش معايا بطريقه زوينه، مي غنعاملو انا باحترام. هذاك درس عطيته ليه غادي يفهمو. راه في الحياه كنديرو اشنو كنشوفو. واش فهمتوا ولا لا؟ سي تري امبورطون. سي بحال لي بارون ولادهم تيقول لك كيفاش وكيفاش ولد هذيك المراه والله الا هز كتاب وتيقرا وإيتوصا، ولدي انا تابع غير البورطابلات وتابع غير هادي. الاولاد كيقلدوا اشنو كيديروا لي بارون، سي نفس الشيء.
دونك تيقلدوك. الا ملي كيلقاو لي بارون ديال دابا هازين التليفون نهار وما طال، حتى هو راه يهز التليفون نهار وما طال. الا شاف با امو من نهار خلق با امو هازين كتاب وتيقراو، الا شاف با امو كاين واحد الحب وواحد الحنان، الا شاف با امو واحد الحياه الزوجيه سعيده، الا شاف واحد المحبه في الدار، الا شاف واحد الاحترام، با كيحترم المراه اللي هي مو، راه غادي يقلدها، غيقلد هذا الشيء. il va être صالح حتى هو تو سامبلومون. دونك نفس الشيء بالنسبه للادارات، ملي غتجي نتيا وغادي تهضري باحترام، راه حتى هو من بعد هو غيحشم على راسو، هو غيراجع نفسه، هو غيقول راه كاين المزيان وكاين الخايب، او موان بعدا غيولي قبل ما يكون غير محترم، غادي بعدا يشوف داك لا بيرسون اللي اون فاس واش مزيان ولا ما مزيانش. الا كان مزيان راه غيكون معاه مزيان وغيتصلح منه لنفسه، وماشي غير هو، في جميع الميادين، جميع الميادين. جربوا هادي، جربوا غير هادي، يلا هي هادي سهله. مني شي واحد ما يحترمكمش او لا يقول لكم كلمه خايبه او لا يقول لكم شي حاجه ماشي هي هذيك، جاوبوه بكلام زوين، جاوبوه بكلام زوين، جاوبوه باحترام، وتفرجوا لا رياكسيون كي غادي تكون. الي اكسيلونت لا رياكسيون، لا رياكسيون واعره زوينه. ملي غتشوف ديك لا بيرسون اللي هو غادي يحشم، يقدر هو يطلب منك السماح، سمح لي راني كنت معصب ولا هادي، علاش؟ باسكو ضربتيه بواحد السلاح اللي هو قوي. شنو هو هذا السلاح هذا؟ هو التربيه، التربيه ثم التربيه، سي سامبل. الوغ سي محمد بن دريس، مرحبا سيدي محمد زنار. جو بونس جاوبتك، قلت لك ما كاين حتى شي مشكل. الوغ donc je vais arrêter de répondre les messages de Sylvia. donc لاله خديجه قولي لنا شنو هو المشكل؟ كثرة التفكير. الوغ كثرة التفكير ملي كتكون سي كو يا ان بروبليم، دونك عندك بزاف ديال المشاكل، او لا فوزيت تري سونسيبل، سوا كاين اللي عنده بزاف ديال المشاكل وكيفكر انه يحل بزاف ديال المشاكل، او لا انسان اللي تري سونسيبل، يمكن شي حاجه قليله كتخليه يبقى يفكر فيها بزاف. سي عماد جبران، مرحبا سيدي. منيا، بارك الله فيك منيا. بسمة، moi je parle des gens qui veulent faire le partage، اللي ما بغاش يدير البارتاج ما يديروش. قالت لك كتهضر لينا غير في الجنس، حيت سي ما سبيسياليتي. الا بسمة الا ما عرفتيهاش، سي فوزيت متابعه ديالنا وما عرفتيش بانه انا متخصص في الامراض الجنسيه، هنا سي اوتر شوز. الا بغيتيني ندوي لك على الامراض ديال القلب وانا ماشي كارديولوج، انا جو نو سوي با لو جون دو بيرسون اللي غندوي في واحد الاختصاصات اللي ماشي هي ديالي. مني كندوي في شي حاجه اللي ماشي في التخصص ديالي، كندوي كطبيب عام في الطب العام. كندوي في الطب العام، يمكن لي من حقي انني نجاوب في سؤال على الطب العام لانه تخصصي، درت الطب العام. من بعد ملي كتكون واحد الحاجه اللي فيه داخل فيها التخصص، هنا كنوجه، كيكون التوجيه اللي هو ديال الطبيب العام، انك تمشي مثلا عند الطبيب ديال العينين او لا الطبيب ديال القلب او لا الجينيكولوج او لا اكس او لا ايغريك. لكن ملي كيكون التخصص ديالي واللي كنحاول ندوي فيه بزاف، هو التخصص ديال المشاكل الجنسيه والمشاكل ديال الامراض الجنسيه والمشاكل النفسيه. دونك الا انت يا حشمانه تبارطاجي قالت لك كيفاش بغيتينا نديروا البارطاج وانت كتهضر على الجنس، سي انكرويابل. جو بونس كو بسمه مالوروزمون كنهضر على الجنس بطريقه طبيه ماشي بطريقه فولغير، لانه كندوي على المشاكل الجنسيه، كندوي على المشاكل ديال الكوبل والاسئله كلهم. انا جو سوي ديسو دو بسمه aujourd'hui et c'est juste incroyable qu'elle nous parle comme ça، وعندها هاد الافكار فريمون اللي هي نيجاتيف اي سي دوماج. سالم الفقير، مرحبا بك اخويا، مرحبا بك. سي سعيد مرحبا، الله يخطيك اسيدي. خديجه مرحبا.
ميرسي بوكو لاله خديجه. اكزاكتومون، كتبات اختي كل واحد عالم به غير الله. اكزاكتومون، كل واحد عالم به غير الله، كل واحد عنده مشاكله، وكل واحد ما كاين حتى شي واحد هاني، كل واحد على حسب المستوى ديالو عنده مشاكله، وكاين اللي عنده مشاكله اكثر من المستوى ديالو، وعايشين وحامدين الله وكنشكروه وحنا غاديين. الوغ الوغ بسمة، إلا عندك، إلا أنت بالنسبة لي كاين مواضيع أخرى اللي أهم من الجنس ومن الثقافة ومن هاد المشاكل ديال المجتمع، دونك يمكن لك تشوفي لي لايف ديال إلا أنت كتهتمي أكثر مثلا بالتعليم، سيري عند معلم اللي كيدير اللايف وتبعي عنده، وهو غادي يفيدك في التعليم ديالو. لأنه ما علاش جيتو تقولوا كتهضر غير في الجنس وكدير في الجنس، كنهضر في التخصص ديالي، واش بغيتوني نهضر في حوايج اللي ما عندهمش علاقة فواحد الحاجه ديالي؟ كل واحد تيخدم في التخصص ديالو. اللي بغى يتعلم في التخصص ديالي راه كيدخل عندي اللايف ديالي، اللي بغى يتعلم التعليم راه كيدخل عند واحد معلم كيدير، كاينين في اليوتيوب ايتو معلمين اللي كيديروا لي لايف على التعليم ديالهم. اللي بغى مثلا واحد جو نسي با كيدير شي تخصص اخر، راه كاينين الانفورماتيك، راه كاينين اللي دايرين لايف كيدوي على الانفورماتيك على التخصص ديالو، وكل واحد تيدخل عنده اللي هو مهتم بداك الشيء. ما غاديش نقولوا ليه ما كنت كدوي غير على الانفورماتيك، مي سي مي جو تروف كو سي لوجيك كيدوي غير على الانفورماتيك باسكو سي التخصص ديالو. انا كندوي في التخصص ديالي في المواضيع اللي هي في التخصص ديالي لافاده الناس في التخصص ديالي. ما غيمكنليش ندوي في جميع التخصصات، لانه انا من النوع كما قلت لك اللي كندوي في الحوايج اللي كنفهم فيهم. انا ما كنفهمش في كل شيء وندوي في كل شيء، كندوي في الحاجه اللي كنفهم فيها واللي كنتقنها، والحاجه الاخرى كنخليها لماليها وكنخليها للناس اللي فاهمين ليها. دونك كل واحد والتخصص ديالو، سي تو. ميرسي بوكو سي سالم الفقير، لهلا يخطيك. الوغ عثمان الكاميري، بغيت نسول خويا حاتم شحال المعدل الطبيعي لممارسه الجنس بالنسبه للرجل الطبيعي في الاسبوع؟ الوغ ما كاينش واحد المعدل تيكون، انت سولتي على المعدل الطبيعي مزيان، ما قلتيش شنو هو النورمال طبيعي، مي هضرتي على المعدل معني تاع لا موين. لا موين تاع لا موين معدل كتختلف على حسب السن، على حسب المده ديال العلاقه ديال الزواج، لانه اللي متزوجين عام ماشي بحال اللي متزوجين 30 سنه، ما كتكونش نفس المعدل. دونك المعدل تيكون على حسب كما قلت لك لاج، السن ديال الكوبل، على حسب القدره الجنسيه، على حسب المده ديال العلاقه الزوجيه ديال الزواج. بزاف ديال الحوايج اللي كيدخلوا عوامل اللي كنلقاو واحد المعدل على حسب كل كوبل، وكنعرف كتكون واحد اون موين. سي رشيد KLO، مرحبا بك. رشيد موسى، مرحبا سيدي. خديجه، هذا كلام صحيح باش نغيروا مغرب زوين، برافو. ميرسي لاله خديجه، فوزيت بوزيتيف، لا يخطيك. سي بحال لاله خديجه اللي غيزيدوا بينا لقدام. سي تري تري بيان. منى الودودي، بارول دور، برافو، ميرسي لاله. Nouni, oui, personne n'a le droit de juger quelqu'un d'autre. Tout à fait, exactement. On juge les gens sans les connaître. Zema, je trouve que c'est juste absurde et amazing, comme disait l'anglais. Ahlam Shaoub, c'est quoi le sujet? Il n'y a pas de sujet. On parle de tous les sujets du moment et tout ça, ce qu'il y a. Quand je fais الأسئلة ديال الناس et tout, ما عندنا حتى شي مشكل. Et شكرا محمد زنار، ما كاين حتى شي مشكل. Alors, aucun problème. Merci beaucoup عبد الإله روك، بارك الله فيك.
Merci beaucoup وكنشكركم كاملين et merci beaucoup. On remercie même Basma, même si elle a jugé, même si et tout, c'est pas grave. On est une famille et on restera une famille. ما كاين حتى شي مشكل. بالعكس elle nous a permis، عطاتنا الفرصة أننا نهضروا، أننا نعبروا ونناقشوا مواضيع، نناقشوا موضوع، نناقشوا كيفاش نديروا وكيفاش ننزلوا قدام. سي تري امبورطون هادشي، لأنه هادشي اللي كندويو فيه ملي كنبنيو مجتمع، راه بحال كنبنيو كوبل، سي لا ميم شوز. دونك دائما سي نفس القاعده اللي كتكون عندنا، انه قاعده ديال الاحترام، قاعده من نحكموش على الطرف الاخر، قاعده ديال لا كومونيكاسيون اللي هي الحوار، قاعده ديال لا سوليداريتي نكونوا جنب بعضنا، قاعده ديال الطرف الاخر نحاولوا نصحوه. حاولوا الا شتي شي واحد في دربك في العائله ديالك من لونفيرونمون ديالك، شي واحد اللي هو صافا با، او الا شتي غادي ينحرف، جيبو لعندك. اش غتخسر؟ الله يرضي عليك، غتخسر كلمه واحد 5 دقائق عطيهم ليه، نص ساعه ولا ساعه من عمرك، راك درتي واحد الاجر كبير وصلحتي واحد الانسان في المجتمع اللي يمكن غدو بعد غدا ربي غير يرجعوا لك فولادك. هذاك السيد تلقاه واحد النهار يرجعوا لك ما عرفتيش. ما كنتسناو حتى شي حاجه من لو غوتو، مي كنتسناو واحد الاصلاح ديال المجتمع يكون ميور. سي سكون فو، اون فو اون في ميور بور نو بروشان. هذا هو لو بلوز امبورطون. دونك تنشكركم فريمون بزاف، ميرسي بوكو. وكنشكركم فريمون على الوفاء ديالكم. كنشكر جميع المتتبعين الاوفياء والجداد. ان شاء الله غادي نتلاقاكم كما العاده نهار الحد الجاي مع 6 ديال العشيه، وتبقاو على خير.